منو فينا ما عنده مشاكل بالأنف أو الأذن أو الحنجرة؟ كل الناس لازم يمرون على هالدكتور هذا أو التخصص هذا. ضيفنا اليوم راح يتكلم بكل هالمواضيع هذه. تابعونا وإن شاء الله راح تستفيدون وإن شاء الله تفيدون غيركم. حياكم الله مشاهدينا وحلقة جديدة وضيف مميز دكتور محمد العيسى، أخصائي أو استشاري أنف وأذن وحنجرة. حياك الله دكتور. الله يحييك، مشكور ضاري، يا أهلا مرحبا. يا هلا وسهلا فيك دكتورنا بحكم تخصصك ودي أسألك عن أكثر الأمراض شيوعا من ناحية تخصص الأنف والأذن والحنجرة اللي تواجهون. والله شوف، يعني إحنا اللي نشوف وايد رينج كبير من الأمراض. وأغلب الأمراض المترددة عند الناس ترجع إلى الأنف والأذن والحنجرة. أغلب الناس تشكي من التهاب في الحلق، اللوز، البلاعيم، الأمور هذه، التهاب في الأنف، سيلان الأنف، نزيف الأنف، الجيوب الأنفية، العطاس، حاسة الشم فقدها، عوار الأذن، فقد السمع، نزول السمع، الغدة وأمراض الرقبة. الأشياء اليومية اللي يشكي منها المريض كلها تصب في تخصصنا. يعني هذا ما شاء الله مشيت 10 أمراض كذا بجملة واحدة. وهذا يعني هذا القشور بعد في أشياء أكثر. يعني لما ندش بالتفاصيل، الدوخة والدوار والصداع والآلام اللي في الوجه كلها يعني تنطبق تحت التخصص الأول. دكتور، الحساسية اللي دائما الناس تمر عليها كل موسم. والله شوف، الحساسية شيء كبير جدا. نعم. وموضوع يعني جدا شائك. والناس تخربط فيه دائما، ما تعرف الفرق بين الحساسية وبين التهاب الجيوب الأنفية وبين دور الإنفلونزا أو دور البرد العادي. ودائما الناس تتساءل، الحين أنا شنو اللي فيني؟ أنا مريض جيوب. بالأخير الوضع فقط حساسية، هو الفرق بينهم شعرة صغيرة. فلما يتعالج المريض بالطريقة الصحيحة من الحساسية، بعض الأشياء اللي يحس إن أنا مريض جيوب، أنا ذابحني الصداع، أنا ما أطيب، أنا ما أشم، أنا أشخر بالليل، كلها تختفي من تبدأ يعني نسوي كنترول على موضوع الحساسية ونعالجها بشكل صحيح. يعني دكتور الحين شلون نفرق بين هالمشاكل الثلاثة اللي قلت عنها؟ إنزين، طبعا التفريق بعدة أمور. أول شيء أنت عارف يعني كأطباء، أول شيء بالسؤال عن التاريخ المرض. لما تسأل المريض وتفتش إحبال المرض أو الشكوى اللي قاعد يشكي منها. لأن وايد مرضى وأنت تشوف يونك مرات بالعيادة يجيك بتشخيص، يقول لك تشخيص ما يقول لك شنو يشكي منه. صح. يجيك يقول لك دكتور أنا فيني جيوب، ذبحتني الجيوب، صار لي 10 سنين وأنا فيني جيوب. حتى أنا فيني جيوب، كل واحد فيه جيوب بس مو التهاب. تبدأ تفلل الأمور، يطلع ما عنده جيوب أصلاً. نعم. بس هو يظن وعنده أو سامع من طبيب أو رفيجة بالديوانية في جيوب، ويظن إنه في جيوب. فلما تاخذ أنت من المريض الهيستوري وتفتش الأمور وتبدأ تسأله وين المشكلة وش كتر صار لها وشنو الأعراض بالضبط وشنو أخذت العلاج وشنو فاد معك وشنو ما فاد معك، تبدأ نوعاً ما تفرق هل هذه حساسية موسمية، هل هذا التهاب في الجيوب الأنفية، ولا أشياء ثانية مثل الصداع المزمن أو الستريس أو أيا كان. الشغلة الثانية طبعاً بالفحص نقدر نشوف داخل الأنف هل هذا فقط تحسس أو في انحراف بالحاجز، في تضخم، في لحميات، في جيوب أنفية. أو الشغلة الأخيرة اللي تساعدنا أيضاً الفحوصات، سواء فحوصات الدم أو الأشعات تبين لنا. يعني ناخذ إحنا الصورة كاملة من المريض، يعني سؤال عن الأعراض اللي يشكي منها، الفحوصات سواء الكلينيكية أو المختبرية، والأخير الأشعات. زين دكتور، سويتوا منظار مثلاً، شيكتوا لقيتوا لحمية. شنو مشكلة اللحمية؟ نفس الشيء، اللحمية ضاري عندنا 3-4 أشياء بالعربي تسمى اللحمية، وبالإنجليزي أشياء مختلفة تماماً. تمام. القرينة اللي داخل الأنف اللي هي جزء من الأنف ما يصير تنشال، هذه بالعربي نسميها لحمية وهي اسمها تيربنت. زين، هذا شيء مختلف وعلاجه مختلف وحله مختلف. اللحميات الصجية اللي هي النيزل بولبس، اللي هي إفراز أو يعني تكوينات مو موجودة أصلاً في الجسم، ولكن مع التحسس الجسم يبدأ يكونها، هذه لحميات اسمها نيزل بولب، تختلف تماماً بعلاجها وتشخيصها وطريقتها عن القرينات. الشغلة الثالثة الادينويد أو لحمية الأطفال، اللي هي شيء أغشية مثل أغشية اللوز تكون خلف الأنف. هذول بالعربي كلهم اسمهم لحمية.
فالمريض يبدا يضيع، يقول لك انا فيني لحميه، الطبيب قال لي لحميه، انا احتاج كذي، انا احتاج كذي. فبعض المرات حتى المسميات بالنسبه للمريض تخدع وتكون يعني مو 100% صحيحه. ف يعني جوابا لسؤالك اذا اللحميه شو نسوي، احنا لازم نعرف الحين اي لحميه فيهم. ايوه. في لحميات تتعالج فقط بالعلاجات، بالادويه وحبوب الحساسيه والبخاخات، ويكون المريض خلال 3-4 ايام 100% طيب وما في شيء ويصير من احسن ما يمكن. في لحميات لازم تحتاج عمليه وازاله جراحيه، وفي عمليات لا، بالوقت مع استخدام العلاجات مع تعديل الانفايرمنت او الوضع الكامل اللي حول المريض، تقليل التحسس، مثلا عنده قطوه يتحسس من القطوه نوخرها، نشوف بعد مثلا اسبوعين اللحميه هذه اختفت. زين دكتور، شنو العرض اللي يخلي المريض يروح ويشوفك وبعدين تكتشف انه في لحميه؟ غالبا تسكير بمجرى التنفس. يعني اغلب المرضى راح يجون ان انا ما اقدر اتنفس بشكل سليم. طبعا هذا العرض الاول. بعض الاعراض الاخرى يكون مثلا يعني حاسه الشم تبدا تقل، آلام وجيوب او آلام في منطقه الجيوب وصداع في الراس، افرازات زايده من خلف الانف او من يعني دائما عنده افرازات او سيلان في الانف. هذه الاعراض اللي تدل على المريض ان انت فيك شيء مو طبيعي. طبعا فوق هذا طبعا الشخير وعدم القدره على التنفس، النهته بالنفس، هذه كلها تدل ان انت تنفسك مو طبيعي. الاطفال لما تصير فيهم لحميه ما يقدرون يعبرون انه والله انا عندي ضيق بالتنفس او الرائحه. انا دائما اقول لهم الشخير بالكبار نوعا ما شيء طبيعي، الشخير بالاطفال شيء مو طبيعي تماما. طفل يشخر معناته في مشكله. زين، الطفل لما يشخر معناته في انسداد في مجرى التنفس، وهذا راح يجي وراء عده امور مو طبيعيه، منها انه ما ياخذ اكسجين كفايه، يبدا ياثر على مخه، على تفكيره، على نموه، على طريقه الكلام، حلجه يتبطل، يبدا يتغير شكل الاسنان تبدا تبرد لبرا، احنا نسميهم الفيش ماوث، يبدا حلجه يعني كنا فم السمكه، الحنش يبدا يتراجع لورا. كل هالاشياء نتيجه انه يكون عنده لحميه ومسكر الخشب ويبدا تفاقم المشكله خلال السنوات. فيقول لك لا والله الياهل صغير وما احنا مسوي له عمليه وبننطر عليه، وينطرون عليه سنه بعد سنه بعد سنه لين تصير هالتغييرات. فالولد او البنت يبدون فعلا تغير ملامح وجههم، يبدا قدراته العقليه والذهنيه في المدرسه والحفظ وكذي ما تكون الاوبتيمال او الطبيعيه مالته، فيبدا يكون شيء مختلف تماما. زين دكتور، عندنا الحين فاصل ان شاء الله وراجعين ونكمل معاك الحوار باذن الله. مشاهدينا فاصل ورادين بعدها مع دكتور محمد. الأطفال والنمو حتى ممكن يتغير. صحيح. أو حتى قدراتهم العقلية، بس إيش كثر يعني نشيل هم الموضوع. مثلا مرات تكون لحمية مسكرة مرة واحدة أو تسكير جزئي أو كامل. تمام. شوف مثل ما قلت لك، في ياهال من يدشون علي العيادة تبدأ تشوف إن هذا تنفسه وشكل وجهه هذا يحتاج عملية باكر ولا عقب باكر. يعني هذا حرام تخليه ينام بالليل لأنه فعلا قاعد يختنق وهو قاعد. فتشوفه ينهت وتنفسه مو طبيعي شكل وجهه يبين ان الطفل مو مرتاح. وفي اطفال بين البينين يكون انه في عنده لحميه كل يوم يشخر بالليل، ولكن يعني من يقعد على حيله يكون وضعه احسن، يلعب خشمه يصبصب شويه ولكن اموره زينه. فهذا نبدا نجرب وياه العلاج الدوائي، نفع خير وبركه، ما نفع نبدا نحجزه حق العمليه. الشيء الثالث انه يكون عندهم لحميه جدا جدا صغيره، وهذول اغلبهم يتحسنون بالعلاج الدوائي وما يحتاجون ان نوصل للعمليه الجراحيه. طبعا ازاله اللحميه مالت الاطفال شيء جدا جدا سهل وبسيط، انا اسويها تاخذ مني من 5 إلى 10 دقائق ما شاء الله. يدش المريض المستشفى لان مكانها صعب فقط. كلنا ندور الجمال، وخصوصاً السيدات والبنات ندور الجمال، وأول ما ندور عن الجمال ندور البشرة الصافية، البشرة اللي تحسونها فريش، اللي خالية من الحبوب، بين إن إحنا أصغر سناً. كلنا ندور هذه الشغلة، وحتى ترى الشباب هم يدورون هذه الشغلة، مو بس البنات، بنات والسيدات. طبعاً كل ما كبرنا بالعمر ندور هذه الشغلة أكثر وأكثر. شنو الأشياء اللي تزيد
من نضارة البشرة وتخلي البشرة صافية أكثر. هل في أكلات؟ إي نعم في أكلات. راح أقول لكم أول شيء عن الأشياء الأخرى اللي مو أكل وتأثر على البشرة سواء سلباً أو إيجاباً. أولهم التدخين. التدخين يأثر على البشرة سلباً، ما تعطي أي نضارة وبالعكس تخرب البشرة وتطلع تجاعيد حول منطقة الشفايف أكثر. وبعد نومك أقل أو نومك قليل ما في نضارة في البشرة، فكل ما نمنا ساعات نوم زينة كل ما كانت البشرة صحية أكثر. وبعد الرياضة جزء أساسي في نضارة البشرة. هذه العوامل كلها ما لها شغل في الأكل. النوم، التدخين، كل هذه الأمور تساعد إن إذا قللناها أو إذا تركناها مثل التدخين راح تزيد من نضارة البشرة. وبعد الستريس، كل ما كنا إحنا في ظروف قاسية وستريس وما قدرنا نتخلص من هذا الستريس راح تأثر أكيد على البشرة. الأغذية الحين حق الأغذية اللي تزيد من جمال البشرة ونضارات البشرة. رقم 1 الماء. أطباء الجلدية يقول لكم الترطيب، أنا أقول لكم الماء. كل ما شربتوا ماء أكثر كل ما كانت البشرة رطبة أكثر، كل ما كانت البشرة نضرة أكثر. وبعد في بعض الفيتامينات والمعادن إذا كانت ناقصة عندنا راح تقلل من نضارة البشرة، منهم الفيتامين فوليك أسيد ومنهم الحديد. وفيتامين سي. فيتامين سي سهل نحصله في كل مكان موجود، في الفواكه والخضروات موجودة الفيتامين سي. وبعد شنو الأشياء اللي تزيد من نضارة البشرة؟ مثل ما قلت لكم فيتامين سي موجودة في الفواكه والخضروات، فيتامين إي موجودة في الأغذية، وفيتامين A. فإذا إحنا أكلنا أكل متوازن راح نحصل بشرة زينة. الماء، الفواكه والخضروات، أفوكادو يعطينا الزيوت الجيدة، وبعد زيت الزيتون، الجبن والبيض واللحوم الحمراء. كل هذه الأمور لازم أنا أخذها عشان بشرتي تكون زينة. وبعد المكسرات، فكل الفيتامينات اللي مسؤولة عن نضارة البشرة موجودة في الأغذية اللي احنا ناكلها بشكل يومي، لازم ناكلها بكمية كافية، وإن شاء الله بشرتكم تكون نضرة. حياكم الله مشاهدينا، وعودة مع دكتور محمد العيسى. دكتور تونا وقفنا عند موضوع الأطفال والنمو حتى ممكن يتغير. صحيح. أو حتى قدراتهم العقلية، بس إيش كثر يعني نشيل هم الموضوع؟ مثلا مرات تكون اللحمية مسكرة مرة واحدة أو تسكير جزئي أو كامل. تمام. شوف مثل ما قلت لك في ياهال من يدشون علي العيادة تبدأ تشوف إن هذا تنفسه وشكل وجهه هذا يحتاج عملية باكر ولا عقب باكر. أوكي. يعني هذا حرام تخليه ينام بالليل لأنه فعلا قاعد يختنق وهو قاعد. فتشوفه ينهت وتنفسه مو طبيعي شكل وجهه يبين إن الطفل مو مرتاح. وفي أطفال بين البينين يكون إنه في عنده لحمية كل يوم يشخر بالليل، ولكن يعني من يقعد على حيله يكون وضعه أحسن، يلعب خشمه يصبصب شوية ولكن أموره زينة. فهذا نبدأ نجرب وياه العلاج الدوائي، نفع خير وبركة، ما نفع نبدأ نحجزه حق العملية. الشيء الثالث إنه يكون عندهم لحمية جدا جدا صغيرة، وهذول أغلبهم يتحسنون بالعلاج الدوائي وما يحتاجون إن نوصل للعملية الجراحية. طبعا إزالة اللحمية مالت الأطفال شيء جدا جدا سهل وبسيط. أنا أسويها تأخذ مني من 5 إلى 10 دقائق ما شاء الله. يدش المريض المستشفى لأن مكانها صعب فقط، لازم يعطونا بنج عشان ينام. نسويها الساعة 8 الصبح، الساعة 10 الصبح يقدر يروح البيت. ما في ألم، ما في مشكلة في الأكل، يأكل ويشرب وكذي. من أول ليلة يشوفون طفل مختلف تماماً. أغلب الأهل اللي قاعدون ياهلهم في شيء ومو معقولة هذا مو معقولة الهدوء يعني اللي كان فيه. يعني بعض الأهالي يقول لك شخير ريال نسمعه من الغرفة الثانية. ما شاء الله. فهذا مو شيء طبيعي إن نخلي اليهال لا إن شاء الله يكبر ويتعدل، لا مو صحيح الكلام. نتكلم حنا شنو العمر اللي قاعدين نتكلم عنه؟ ما في عمر معين. متى ما الياهل بدأ يعاني وبدأ يحوشه الشخير العالي والاختناق لازم إن نساعده ونحل المشكلة. كل البيبيز أو الرضع اللي عمرهم يعني من يوم إلى تقريبا شهرين عندهم صوت شوية بالتنفس. هذول مو اللي إحنا قاعد نتكلم عنهم. هذا الصوت طبيعي يعتبر. ولكن اليهال اللي من فوق 9 أشهر وفوق تبدأ اللحمية تكبر وتأثر على مجرى التنفس وتسبب
الشخير والخنقه والانقطاع. دكتور صار شخير فتره معينه كم شهر واختفى. ممتاز. وايد تصير هالشيء خاصه من عقب الانفلونزا. الياهل طبيعي وما يشخر ولا في شيء، حاشد الدور برد قوي، بدا يشخر لمده اسبوعين 3 أسابيع 4 أسابيع، اخذ الادويه اخذ العلاجات، خف، راح الشخير. هذا 100% طبيعي، وهذا كبار وصغار احنا نمر فيه. يعني احنا ندري لما احنا تحوشنا نشله ولا دور برد، تنفسك ونومك مو مثل هدوء ويعني صوت النفس لما تكون انت 100% طبيعي وصاحي. فهذا احنا ما نقيس على الظروف الغير طبيعيه، احنا نقيس على الظروف الطبيعيه. فدائما سؤالي الاول بالنسبه حق الاهل، خلوا عنكم الاسبوع اللي فات اللي كان مريض، السنه اللي فاتت اليال كان يشخر ولا ما كان يشخر، الاشهر اللي فاتت. لا هو دائما في شخير، وهو الشخير ما يوقف. بس الحين طاف مرحله الشخير، بدا يفز من النوم مختنق ويبكي. فهذا يعني احنا طفنا مرحله الشخير، دشينا بمرحله الاختناق، وهذا اللي نوعا ما فيها خطوره. هل ممكن يكون في اختناق من غير شخير بحيث ان الطفل كل شوي يقع من النوم؟ يعني صراحه صعب، بس بعض اليهال يتعودون ياخذون بوزيشن معين، فتلقى يكسر قبته حيل لورا، الحلج حيل مبطل، فيختنق بس ماكو صوت عالي لانه تعود انه يتنفس بطريقه معينه بدون ما يكون عنده شخير عالي. اوكي زين دكتور، احنا ركزنا على الحين الاطفال واللحميه، في شغلات واجد بامراض الانف. شنو ثاني اكثر شيء او شيء اكثر شيوعا بعد؟ شوف يعني عقب موضوع الاطفال طبعا مشاكل الانف ومجرى التنفس وشيء يعني يعانون منه المرضى بصمت للاسف. يعني في ناس يراجعون عندي اعمارهم بال50 وال60 وفعلا ما يقدر يتنفس، وبس نحط له المنظار والكاميرا ويشوف. انا دائما اوري المرضى الفحص اللي نشوفه عشان يشوف معاي ويقتنع، غير لما انا اقول له ان فيك كذي، ابيك تشوف انت بعينك. فلما احط له المنظار ويشوف ايش كثر الناحيه اليسار مثلا مسكره وما في مجرى هواء يعني كلش مسكر، والمجرى اليمين يعني 60-70% مسكر، فاقول له شوف انت قدامك الهواء مو قاعد يمشي. يقتنع ويسوي العمليه، يتحسف على السنين اللي مرت وهو ما تنفس عدل. شمه تحسن كحاسه شم، التنفس صار مريح، يعني النوم صار هادي. قبل ربعه يطردونه ما تنام عندنا ولا نبي نروح نام بغرفه ابوحك لان ما نتحمل صوت شخيرك. صار انسان عادي. بدزلك واحد وايد احنا ندري يعني انت ماكو يمعه، ماكو طلعت شاليه، ماكو طلعت مخيم الا تدري ان في الناس اللي انت تتجنبهم. اي صح. فهذا هو حسباله انه عادي. يعني هالنماذج انا سويت لهم وايد عمليات، وهي يقول يعني دكتور انا الصج تحسفت على السنين عمري اللي فاتت ان انا ما تنفس كذي. يقول انا العب رياضه انهت، انا ما اقدر اكمل مثلا شوط واحد باللعب، الحين العب وانا مرتاح واشيل حديد واركض واموري ممتازه وتنفسي طبيعي وكل شيء من احسن ما يمكن. ما شاء الله دكتور، الوقت ما شاء الله قاعد يسرقنا، عندنا فاصل الحين وراح نرجع ان شاء الله بعد الفاصل. مشاهدينا فاصل ونرجع للدكتور محمد، حياكم. الموضوع صار صحتك بخطر اذا ما سويت شيء انت لازم، يعني راح صحتك تدهور. صحة القلب ومو لازم ان العمليه، احنا في عده مثل ما انت قلت في عده امور. في جهاز السيباب تستخدمه، في ابلاينس تلبسها داخل الماوث تعدل من هالشيء. في المهم انك تتنفس بشكل افضل. يعني حتى من بعض الحلول البسيطه تربط كره تنس على ظهرك عشان ما تنام على ظهرك، بس تنام على جنب، فنوعا ما يحسن التنفس. ففي عده امور تسويها، بس لا تقعد كذي، لا تقعد تختنق كل يوم كل يوم كل يوم وهاد عمرك، لأن فعلا هالشيء خطر على قلبك. راح يزيد عندك ضغط الدم، راح يصير يعني يبدأ السكر يرتفع عندك، لأن يعني جسمك كله في خلال فترة النوم اللي مفروض هو مريح وهو قاعد يشتغل أوفر عشان يوصل الأكسجين حق المخ وحق باقي الأعضاء. مو قاعد يرتاح وقت النوم أبداً، هو العكس، مو إنه هو قاعد يتعب وقت النوم. ولما يصحى يكون يتنفس أحسن. لما يصحى يكون متنح. فايش اللي يصير معاه انه تنفس عنده وهو صاحي احسن من طبعا وهو نايم. طبعا لانه هو قاعد وهو واعي. احنا من نصحى تقريبا اغلب العضلات يحوشها شلل.
انتشرت مشروبات الديتوكس بشكل كبير بالفترة الأخيرة، واتجه لها وايد أشخاص يدورون على صحة أفضل وبشرة صافية أو حتى خسارة وزن. وقبل ما نتعرف على فوايد مشروبات الديتوكس راح نتعرف على مكوناتها، واللي غالباً تكون ماء مضاف له فواكه أو خضار أو أعشاب مثل الليمون والخيار والنعناع والزنجبيل. هالمكونات ترطب الجسم لأن الماء عنصر أساسي فيها، وتحسن الهضم خاصة إذا كانت تحتوي على ألياف أو مكونات مثل الزنجبيل، لكنها ما تحرق الدهون أو تنظف الجسم كما يشاع. جسم الإنسان بشكل طبيعي ينظف نفسه بنفسه بدون الحاجة لهالمشروبات، لأن عنده أعضاء مخصصة لهذا الغرض، أهمها الكبد اللي يفلتر الدم ويتخلص من المواد الضارة، والكلى اللي تطرد الفضلات عن طريق البول أجلكم الله، والرئتين اللي تخلص الجسم من ثاني أكسيد الكربون والملوثات، وأيضاً الجلد اللي يطلع بعض السموم عن طريق العرق. وفي معتقد شائع يربط مشروبات الديتوكس بنزول الوزن، كون أن البعض يحس بأن فقد وزن وصار أخف بعد شرب مشروبات الديتوكس، لكن الحقيقة أن نزول الوزن يكون من فقدان السوائل وليس الدهون. وعند استبدال المشروبات الغازية والعصائر المحلاة بالديتوكس، هذا يقلل من استهلاك السعرات الحرارية اللي تساهم في نزول الوزن. حياكم الله مشاهدينا، وعودة مع دكتور محمد العيسى. دكتور، الموضوع الكبار اللي تفحصهم تلقى ان عندهم انسداد، نعم. وانا قلت لك ببالي ناس معينه ودي ادزهم لك الحين على الموضوع هذا. جوده النوم مالتهم، لان اعرفهم نفس الاشخاص ينامون لساعات كثيره حيل. ومشكله شنو فوق هذا؟ ينام ساعات كبيره، يقوم قعدته صعبه، مستعسر الصبح، اول ساعتين 3 ساعات عنده شغل، عنده اجتماع، عنده شيء، مو مركز تماما، نفسيته، ويعني هو حتسبال ان انا انا بس شويه اصحصح واشرب قهوه اصير زين. لا انت مو ماخذ انف اكسجين، انت اكسجينك قليل، فانت على ما تصحى وتبدا تتنفس عدل وتاخذ اكسجين، يلا مخك يبدا يستوعب ويصير زين. وشنو ما يصير الساعه 12 1 الظهر الا خلاص هو في النوم، اذا ما نام الظهر الوضع ديزاستر بالنسبه له. فهذا، ولما اقول لك كذي الناس راح تعرف نفسها، لانهم نفس الطبيعه ونفس الشيء. انت ما تاخذ اكسجين كفايه بالنوم، انت تنام يمكن 9 ساعات، تقوم انت جسمك كأنك قاعد تركض طول الليل، تقوم تعبان. متعب، منهك، معرق، تعبان، مو مركز، يبي له شويه وقت على ما يبدا يصحصح ويصير زين. ومثل ما قلت لك ما يصير نص اليوم الا هو خلاص يبي ينام. هذا جوده الحياه كلها تغير. صحيح. وهذا طبعا مو بس الانف، الشخير والاختناق يجي من مكانين، من الانف ومن اللهات او سقف الحلج. هنا. وغالبا يكون الكومبينيشن من الشغلتين هذول، يكون في عنده انحراف داخل الانف، الهواء ما يدش من الانف، يضطر يتنفس من الفم، واللهات مع لسان الموت احنا نسميه، يكون حيل نازلين فيطبقون على اللسان، فلا هني يدش الهواء ولا هني يدش الهواء. وتشوفه يعني يقول لك والله انا مثلا المدام تقول لي انا افز من النوم اختنق، انا حسب بالي حايشني ياثوم، هو ما لا في ياثوم ولا في شيء، بس هو اختنق ففز من النوم، وهو بعز النوم وبعز هذا، فيحس انه مخنوق مو قادر يتنفس، فتصير لك مره مرتين. طبعا هذول ندزهم يسوون دراسه النوم او سليب ستدي، تلقى الاكسجين ينزل عنده من 100 الى 60 او 50. بالمستشفى لو مريض يوصل 60 و50 ينادون الامرجنسي. فيعني الموضوع فعلا جدي، فهو يفز لان جسمه خلاص يعطيه اشارات، قوم خلنا نتنفس. فكل يوم يصير له هالشيء يعني اولموست هو يعني الله يحفظ الجميع كنا قاعد يموت واولموست يصحى. يعني دكتور هذا كانت النقطه اللي بقولك عليها، لان اذكر حضرت دوره عن حكم تخصصي بالاسنان، في جهاز نسويه حق الاسنان حق الاختناقات هذه. نعم. فاذكر المحاضر قال لنا المعلومه هذه، قال اكثر اللي يموتون اثناء نومهم يموتون من اختناق. هل صحيحه المعلومه هذه؟ والله شوف، يعني هي صحيحه، بس احنا انا ما احب نخوف المرضى لهالدرجه. يعني صراحه اغلب الناس اللي تموت بسكته قلبيه. نعم. يعني الاختناق خطر، والاختناق يخلي قلبك يشتغل دبل شغله. فاحنا نقول هي سبب رئيسي للجلطات القلب والمخ، الله يكفيهم الشر.
يعني مثل ما قلت لك هي مو دايركت انه يعني انا ارد اقول لك ما احب اخوف المرضى لدرجه ان انت لازم تسويها ولا انت راح تموت، ولكن لما نوصل لمرحله الاختناق مو موضوع الشخير، اقول له الموضوع مو اختياري انيمور، الموضوع مو اجتماعي عشان والله مثلا المدام ما تضايق وكذي، لا الموضوع صار انه لايف سيفنج، الموضوع صار صحتك بخطر اذا ما سويت شيء انت لازم يعني راح صحتك تدهور، صحة القلب انك ومو لازم ان العمليه، احنا في عده مثل ما انت قلت في عده امور، في جهاز السيباب تستخدمه، في ابلاينس تلبسها داخل الماوث تعدل من هالشيء، في المهم انك تتنفس بشكل افضل. يعني حتى من بعض الحلول البسيطه تربط كره تنس على ظهرك عشان ما تنام على ظهرك بس تنام على جنب، فنوعا ما يحسن التنفس. ففي عده امور تسويها بس لا تقعد كذي، لا تقعد تختنق كل يوم كل يوم كل يوم وهذا عمرك، لأن فعلا هالشيء خطر على قلبك، راح يزيد عندك ضغط الدم، راح يصير يعني يبدأ السكر يرتفع عندك، لأن يعني جسمك كله في خلال فترة النوم اللي مفروض هو مريح وهو قاعد يشتغل أوفر عشان يوصل الأكسجين حق المخ وحق باقي الأعضاء. مو قاعد يرتاح وقت النوم أبدا، هو العكس، مو إنه هو قاعد يتعب وقت النوم، ولما يصحى يكون يتنفس لما يصحى يكون متنح. فايش اللي يصير معاه ان التنفس عنده وهو صاحي احسن من وهو نايم؟ طبعا لانه هو قاعد وهو واعي. احنا من نصحى تقريبا اغلب العضلات يحوشها شلل، فاحنا ما نستخدم عضلاتنا عشان ترتاح، فلما العضلات هذه ما تتحرك يبدا التنفس يصير تلقائي، فهو يوقف عند التنفس، جسمه يعطيه الاشاره انه لا قوم، يصحيه من النوم. دكتور تدري ايش قاعد يصير بالمخ بالفتره هذه اللي هو نايم قاعد يشتغل وهو صاحي قاعد مو بس المخ، الأسوأ القلب. القلب مفروض نبضك انت اذا النبض الطبيعي مثلا خلينا نقول 75، الطبيعي لما تنام ينزل يمكن ل 50، لانه خلاص يبي يريح شويه، ف8 ساعات يريح. اغلب المرضى هذول نبضهم يوصل ل 110 120، فبالضبط هو كنا قاعد يركض 8 ساعات نبضك 110 120، هذا شيء خطر عليك يعني. قاعد اركض بالممشى فهذا اللي قاعد اقول لك. فالشخير حله بالنسبه للكبار خياري، لما نوصل مرحله اختناق لا، الموضوع تعدى مرحله الاختياري، صار شيء ضروري. مرحله اختناق عشان نختصرها شلون يعرف انه في هو راح يعرف، اللي حوله راح يعرفون يفز من النوم، جاسبين فور اوير يعني كذي، يعني كنا مخنوق، وبعضهم يقوم يركض عند الدريشه، يبطل الدريشه يقول لك انا مو قادر اتنفس. هل اللي من غير ما يقوم من الدريشه هل يحس انه كانه بحلم ورجع ما يذكر اللي صار؟ بعض المرات ما يذكر بس يفز من نومه، يفز يقعد على حيله يعني يصحصحون يعني جسمه يرسل له الاشارات انه تصرف سوي شيء. هذه رساله لاي واحد يمر بهالتجربه هذه انه لازم ما يصير تسكت عن عمرك، يعني هذا شيء مو طبيعي، وما يصير تخلي عمرك، يعني انت تخاف من العمليات، انت ما تبي تسوي عمليات، في حلول اخرى ولكن لا تخلي عمرك، يعني لا تهمل عمرك. زين عمليات، هل تخوف عمليات من الناحيه هذه؟ شوف، عمليات الانف والاذن بشكل عام مو عمليات معقده، زين اغلب عملياتنا ما تطوف الساعه، 90% من عملياتنا المريض يسوي العمليه ويطلع بنفس اليوم البيت، زين بعض المرات العمليات فيها شويه عوار، فيها شويه يعني صعوبه في البلع، يعني كنا حايشك التهاب لوز، ممكن هالشيء صحيح، بس ما عندنا يعني الطب وايد تطور واساليب العمليات وايد تطورت. اغلب الناس يقول لك انا ماني مسوي عمليه جيوب ولا عمليه خشم. الفتايل بالنسبه لي انا شيء انتهى من 10 سنين، فما قمنا نستخدم فتايل، انتهى الموضوع، لان اغلب الناس يقول لك شيله الفتايل اسوأ من العمليه وعذاب وتعور، هذا شيء انتهى خلصنا منه. فلما تتطور اساليب الجراحه وتطور اجهزتك في العمليات، فتقلل نسبه النزيف، تقلل نسبه الخطوره في العمليه، فالمريض يكون اهون. المشكله الاكبر الناس تخاف من البنج، ويقول لك انا لا مستحيل انا اسوي لي تحت بنج موضعي. اوكي البنج يعني تطور بشكل جدا جدا كبير، اللي الحمد لله يعني انا مسوي فوق 5000 حاله، ولا مريض منهم الحمد لله تعب من البنج، مو صار فيه مضاعفات من البنج. فالبنج يعني حيل تطور، صار أأمن من انك تسويها تحت بنج موضعي، خاصة عمليات احنا قاعد نتكلم تحت الساعة. يعطيك العافية دكتور، مع ان الوقت سرقنا حيل صراحة، وما في مواضيع واجد بدنا نتكلم عنها، لكن وصلنا ختام الحلقة، بس ما خلصنا منك دكتورنا، في راح نستضيفك بحلقة ثانية ان شاء الله. مشاهدينا وصلنا ختام حلقتنا اليوم، وإن شاء الله نستضيف دكتور محمد العيسى بحلقة الجاية إن شاء الله، ونتكلم بتفاصيل أكثر من ناحية الأنف والأذن والحنجرة إن شاء الله. حياكم الله.